قلت لها صافي الوالدة دابا نجي، دابا نجي والله تنجي، الله ينعل بوتين مو هاد الحريق هذا اللي بيبكيكم. لا الله يهديك راني جاي صافي. دازت الوقت اللي فيا ما هناني والو تقول رجعتي عاوتاني. خصني نمشي، حلو خصني نمشي. اسمع راني جاي. رضا الدري اللي كان قاري تيقرا معايا اللي كان بيمشي معايا وما مشاش. ولينا مشينا انا وياه، ولا عيط ليه قال لي راه وجد راسك السيمانة الجاية نمشيو لطنطان. قلت ليه مرحبا، شحال الفلوس انت؟ قال لي شي 500 ولا 400. قلت ليه ما تخافش، مشيت دبرت على الفلوس، دبرت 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 صافي دبرت على الفلوس. قلت له اش تما؟ قال لي السبت كون واجد بالليل نمشيو. صافي السبت تلاقينا مشينا طنطن، وصلنا تما مع 6 الصباح. شوف عشنا الرعب، باقي كاع ما باقي يلاه وصلنا. كي حطنا الكار، كي خرجنا من المحطة نتاع الفندق مشينا للفنيدق، كي خرجنا تيبان لينا وقت المرود. تحية للمرود، I love you والله رجال ما علينا. تخيل معايا كي خرجت من المحطة تنسمع باخ باخ تا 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 الجرا والطكوكه درتها. تيبان ليا بنادم حازق هوك مع 6 الصباح هوك حازق، وتابعناهم المراد في الماطر، في البيكان طلعتينا مصيبة. في البيكان وفي الترونزيت تابعينه. نا قلت للدري معايا واش هادشي باقي كاع ما دخلنا حتى ما كريناه ما والو، بنا نعيشوا الرعب من دابا صاي. قال لي طمر ندير راسك صافي. عيطنا لواحد الدراري ولاد مراكش حتى هما كانوا تما. شوف مراكش كانت قايله تما في الفنيدق، دخلنا سكننا في واحد البلاصة فين يبان شي سيديات ولا شوف تما فين تيتباع كلشي بلا ما نسمي، تيتباع كلشي الحماق بنادم على ورا. عارف اش قلتي انت امك راه live هذا راه كلشي يتهز. قول اش تنقول اش تنقول؟ سير غير انا غير قلت لك عادي ما علينا. دقيقة بلاتي دقيقة سير كمل. فهمت اش الثاني وعلاش مشيت؟ واقيلا غنقودها شي شهرين الحبس ولا 5 شهور، شي شهرين الحبس ولا 5 شهور. أزر كمل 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 سير. تحية للأمن تحية للأمن تحية. راه شوف راه ما كاين محسن من البوليس ديال المغرب والله يطلع عمر هذا. شوف شوف دابا انا البوليس البوليس السلطة كاملة السلطة كاملة السلطة كاملة واعرين واعرين. لا المرود لا المرود لا لا كلشي اصاحبي. البلاد زينة قلاوه واعرة اصاحبي. لا كمل سير كمل المشوار باش نعطيك. يسهل عنا امين امين يسهل عنا نمشيو لاوروبا ما علينا. كرينا عيطنا لواحد الدراري جاو عندنا، واحد الدري يلاه متقب في رجليه تقبينو. تنقول شوف الاواخر تما تقبينو ببنانه، راه الاواخر تنقول لك شوف بنانه هي موسى صاحبي تما هكا هضراتهم تاع تما فهمتي. ما باش نسميها صاحبي هو بنانه هما. شوف جاي عندنا كيف حلق وتيعرج تحية ليه من دابا. شوف جاي عندنا وتيدير تيعرجهم هكا شوف ولاوي فصماه والحماق على رجليه. هذا غدرو صاحبو كان هو وياه مريحين تيتناقشوا زاود تغوتو ويهز بنانه ويضرب عليه في رجليه صافي. ما علينا جا عندنا هو واحد البيطاوي هو شويك مشينا معاه بتنا معاه واحد النهير الصباح فقنا وبتنا تنشقرو فهمتي الصراحة فهمتي. الشنطن ما كاينش ديك اللعبة نبين لكم راه العيشة زينة عشنا واعرين زعما راه مشينا كلينا الحماق هاي الشقير صراحة. ما يكذبش عليك شي واحد يقول لك مشينا بعزنا درنا درنا درنا. شوف انا تنجي بنادم قود سالينا اللي بيقول عليها شي هضره يقولها يعاودها لامو صافي. كنا كنهبطوا حدا واحد لوتيل ما عقدتش على السميت واحد لوتيل كنا كنهبطوا نشقروا تما عشيري بالرجوله تعطيونا الفلوس طنطن الحماق تنمشيو نقصروا قسيس هكا. حياة حراكه ما يمكنش تكون حراك وعندك الفلوس والتكادا والتعاقو وعايش مقود. حراك حراك تيبقى غا حراك واخا ما عطاش فهمتي. ما يمكنش يعيش تما واكل طاكوس الحماق. كنت انا تنفيق تنشري خبزه كبيرة تنقبض جوج فرماجه تندهنهم فوق الخبزة تنقسي كنت عاطيها غير الخبز. الخبز ما كاين ما تناكل لا بيم ولا والو. الخبز والفرماج صافي تندير به كاسكروت الغداء العشاء كلشي. خبزه ب 30 ريال كبيرة عندهم جوج فرماجات صافي هادشي اللي كاين صافي. بقينا هكا واحد 3 ايام وحنايا زخير زخير تنخرجوا هكا بنادم النكان تينكو عنا هاني عشيري طنطن فهمتي. تنتناقشوا انا وياه هانيه ما كاينش شي كسيبات ما كاين زايدة في الهضرة العباد الحماق فهمتي. خصك تكون فهمتي جويك ودي معاك بنادم جويك، طلع طرا شي قلوه ما يهربش يموت معاك فهمتي. الا حزق صافي راه غطلع عليك انت براسك، غطلع عليك. شكون اللي داي معايا؟ داي معايا بينيلي الحماق هذا صاحبي فهمتي. داز صونا ليا الوالد، هاجي لي فين بقى فيها الحال زدت نبكي. سير مصطفى شنو باقي ما بغيتيش تجي؟ قلت لها الوالد انا طلعت لي الحياة في راسي، انا بغيت نصوفي ندير الفلوس ندير اصاحبي، خصني المستقبل خصني نحرقها. يا ودي الله يهديك جي هكا وراه عليا راه وحق الله، شوف الله تنشوف لك شي حل تمشي وحق الله حتى كذا. الوالد وحق الله صافي هو سمعو زاد تيبكي اصاحبي، زاد تيبكي هاكا تيبكي اصاحبي تيبكي. انا سمعتو تيبكي زدت نبكي حتى انايا. ماشي يقول لك شي واحد لا ما راجلش حتى لا يمكن، انا ما ضربتكش نفسها ما ضرب ما راجلش عايشين وضربتني النفس. سمعت الوالد تيبكي تيبكي تيقول لي يا واسطي وتيبكي صافي. تولي دوات معايا الوالدة قلت لها واش هادشي دابا اللي بغيتي هكا طنطن؟ قلت لها صافي الوالدة دابا نجي هذا دابا نجي والله تنجي الله ينعل بوتين مو هاد الحريق هذا اللي بيبكيكم. لا الله يهديك راني جاي صافي دابا نشد الكار وما عنديش الفلوس حاسق ديك الساعة. قلت للدراري طنطن ها هو رضا باليرمو والدراري راه عارفين تيتفرجوا دابا راه تيتفرجوا، المهم عارفين اش كاين صافي. يا ديك قلت لهم الدراري راه غادي نمشي عشيري راه صونا الوالد تيبكي الدراري ما كاينه معنا. تقول لي لا ويلي ريح اصاحبي ريح راه خصني نمشي راه ريح اصاحبي. وانا نعاود نصون الوالد قلت له الوالد انا نشد الكار دابا. قال لي الدراري صافي الله يسر عشيري هانيه وشوف دابا يسهل الله يعطيك. هاني تسالمت انا وياهم خرجنا مشاو معايا حتى للكار. رجعتي بوحدك؟ مشاو معايا حتى للمحطه. دوك الاخرين اللي بقاو تما حرقوا ولا لا؟ ولا تا واحد بقاو تيحرقوا ما سهلش الله رجعوا. المهم دابا راه مشاو لاوروبا حرقوا من تركيا. سهل الله ما علينا. صافي هاجيك عشيري بقيت حدا المحطة جقير حازق شوف باش بغيت ندير. بقيت تندبر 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 دبرت على الفلوس الكار دبرت على فلوس القص. شوف خصك تكون جويك فهمتي. صافي دخلت المحطة طنطن هاك باق بغيت نمشي لمراكش. خلصت 220 درهم 220 درهم طاق. رجعت شريت الماكلة والعيبات. وصلت لمراكش ركبت مع شي 6 ولا مع 8. وصلت لمراكش مع شي 6 الصباح ولا مع 5 اللي وصلت. ايمان راه عرفتك تشوف ال live اصاحبي وبركة عليا. هذا مريقل هذا تقرا معايا فهمتي، عنده بيطان طوطو فهمتي. ما علينا. سمعتي صافي تخيل معايا وصلت 6 الصباح اش لقيت؟ كي نزلت من المحطة اش لقيت؟ يقول لقيت الوالد قدام المحطة تيتسناني جايب لي عجيبة خبزه عجيبة. قال لي راه بيكون ضارك الجا. شتي الوالدين الدراري الله يسمح لينا منهم. الله يسمح لنا من الوالدين وحق الرب. لا لقيتو. انا راه فاش كنت كنقولها لكم فاش كنت في ال setup القديمة الدراري شنو كنت كنقول لكم؟ لكم دابا انا راه في قبل بداية ال stream ديالي مقوده عليا ديال المعقول فهمتيني. 500 درهم الويفي تنقول لكم ما نقدر نخلصها فهمتيني. اش نقول لكم ديك الساعة في ديالنا حركة او واحد النهار جبدنا الهضرة كان سعد نيت كان في يدو كان الدري كان يحيى كذا الدراري ساكنين في برا. قلت نهضروا هكا راه قلت لهم الدراري انا ما نقدرش نحرق انايا عندي عذر واحد هو والدي ما نقدرش نخليهم ما نقدرش نتفرق على والدي بالروج يا بسطو ما نقدرش نتفرق على والدي. طرا لي طرا شي واخا نجلس حداهم نبقى نشوف فيهم شي نصور هي 30 درهم ونرجع 15 درهم ولا انا 15 حسن ليا. ما نقدرش نخلي والدي ما نكذبش عليكم الدراري والله. سير كمل عشيري ما علينا. فاش كنا؟ هبط لقيتو قال لي راه بيكون ضارك الجاع. قال لي اجي وجه الكلباجي تضحك معايا اجي وجه الكلباجي اجي يا المجرم. نقول ليه الشبوبي الله يجيك عشيري الله يجيك خلاص نضحك انا وياه هكا. لا بعض المرات نتعبس انا وياه والله تلعب انا وياه مع بصح واش اشنو دابا اشنو وتضحك الله الاخ انا وياه العالم مهورين انا وحزق لينا الفريق مزيان هكا مزيان فهمتي.